عاش الهنود الحمر في قارة أمريكا منذ 8000 سنة قبل الميلاد، وكونوا ثقافات وشعوب عديدة، فلاحون أو صيادون حسب المكان. لكن تاريخهم الطويل لا يعتبر جزءا من تاريخ الولايات المتحدة في معنى الكلمة، لأن حدود الولايات المتحدة لم تكن موجودة، ومؤسسو ما نسميه الولايات المتحدة أتوا بعد ذلك من أوروبا. مع وصول كريستوفر كولومبوس بدأ الاستعمار الأوروبي للأمريكيتين في عام 1776 في فيلادلفيا. أعلن المؤتمر القاري الثاني استقلال المستعمرات من بريطانيا باسم الولايات المتحدة بقيادة الجنرال جورج واشنطن في الحرب الثورية. أنشأت معاهدة السلام لعام 1783 حدود الدولة الجديدة، وأصبحت الولايات المتحدة القوة الصناعية الرائدة في العالم في مطلع القرن العشرين، بسبب وفرة ريادة الأعمال والتصنيع ووصول ملايين العمال والمهاجرين. وبعد انتهاء الحرب الأهلية، اشترت الولايات المتحدة ألاسكا من روسيا، وسيطرت على جزر هاواي وقناة بنما. دخلت الولايات المتحدة الحرب العالمية الثانية، ومولت جهود الحلفاء الحربية، وساعدت على هزيمة ألمانيا النازية وإيطاليا الفاشية في المسرح الأوروبي. توجهت مشاركاتها لاحقا في استخدام أسلحة نووية اخترعت حديثا على مدينتين يابانيتين، هيروشيما وناكاساكي، لهزيمة الإمبراطورية اليابانية في حرب المحيط الهادئ. ثم أنشأت الأمم المتحدة لتعزيز التعاون الدولي ومنع الصراعات في المستقبل، وأصبحت الدول المنتصرة في الحرب الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي والصين والمملكة المتحدة وفرنسا، أعضاء دائمين في مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة، فيما برزت الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي كقوى عظمى على الساحة الدولية، وانحسر نفوذ القوى الأوروبية، وهذا ما مهد الطريق للحرب الباردة. ظهرت الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي كقوتين عظميين متنافسين في أعقاب الحرب العالمية الثانية. خلال الحرب الباردة، واجهت البلدان بعضهما البعض بشكل غير مباشر في سباق التسليح وسباق الفضاء والحملات الدعائية والحرب المحلية ضد التوسع الشيوعي. بعد الانقسام الاتحاد السوفيتي، سادت الولايات المتحدة على العالم كأكبر قوة اقتصادية وسياسية بالعالم. إذا وصلت إلى هنا، فهذا يعني أنك مهتم بالقناة وبما نقدمه، لذا شارك باقتراحك للحلقات القادمة بتعليقك أسفل الفيديو، وشكرا لك على المشاهدة.